السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في قناة الصحة والأعشاب وفيديو جديد، وأول فيديو في قناة الصحة والأعشاب بيتكلم عن وصفات البشرة والتجميل. طبعا هو مش كان عندي في القناة قوائم التشغيل مقفولة لأني ما كنتش وصلت الشرط الأول، اكتفى كان عندي كمية قوائم تشغيل كنت عامل فيها الفيديوهات بتاعتي، فما كانش ينفع افتح قائمة جديدة للتجميل، وده السبب. لكن عندي وصفات كتير جدا ما شاء الله للتجميل، والفترة دي هنحاول شوية ننوع. ان شاء الله هيبقى في قائمة تشغيل جديدة كمان لحاجات تانية عن الصحة. النهاردة هنتكلم عن وصفة طبيعية لتفتيح البشرة وإزالة البقع الدائنية ب8 مكونات طبيعية. انتظروا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى تكونوا جميعا بخير وصحة وسلامة، وربنا سبحانه وتعالى يشفي كل مريض ويعافي كل مبتلى إن شاء الله رب العالمين، ويحفظكم ويحفظنا جميعا من الأمراض والأوبئة. اليوم هنتكلم عن 8 مكونات لتفتيح البشرة وإزالة البقع الداكنة، و8 مكونات طبيعية. طبعا من الصعب طبعا المبالغة في تقدير أهمية العناية بالبشرة، لأن البشرة طبعا شيء مهم سواء عند السيدات أو الرجال. موضوع البشرة والاهتمام بالبشرة ده للجنسين. طبعا البشرة أكبر عضو في الجسم، وهو خط الدفاع الأول ضد العدوى والأمراض. لذلك طبعا لو لاحظت بعض البقع الداكنة أو مشاكل تصبغ الجلد، طبعا فبيبقى الانسان محتاج ان هو يعمل عملية اصلاح للمشاكل دي بموضوع تصبغ الجلد وتغير لون البشرة والى اخره. كل هذه الحاجات اللي بتحصل في البشرة احنا نقدر ان شاء الله بعد عون الله سبحانه وتعالى ان احنا نعمل لها عملية اصلاح طبعا وتبييض للبشرة. طبعا عايز اقول في الاول مخاطر علاجات تبييض البشرة. مخاطر علاجات تبييض البشرة: الهيدرو كينون والزئبق، المكونات الرئيسية المستخدمة في منتجات تبييض البشرة. ده طبعا المواد المستخدمة أو المنتجات الكيماوية المستخدمة هي تعمل عن طريق تثبيط إنتاج الميلانين، وهي المادة الكيميائية اللي بتجعل البشرة أغمق على المدى القصير. ومع ذلك تظهر الأبحاث الحديثة أنه على المدى الطويل يمكن أن تكون هذه المكونات سامة. في الواقع يمكن لهذه المكونات أن تغمق البشرة وتسبب الشيخوخة المبكرة، طبعا إذا استخدمت لفترة طويلة من الزمن. لحسن الحظ طبعا إن العلم اكتشف عدد من مكونات تبييض البشرة اللي بتعمل تماما مثل المكونات الاصطناعية دون آثار جانبية، وهي المنتجات الطبيعية. امتصاص طبعا دون آثار جانبية. تعمل هذه المكونات الطبيعية من خلال امتصاص الأشعة فوق البنفسجية الضارة من الشمس، تثبيط إنتاج الميلانين في الجلد الذي يسبب تصبغ الظلام. 8 مكونات طبيعية لتبييض البشرة. أول مكون، أنا طبعا الفيديو ده طويل جدا، المقالة بتاعت تبييض البشرة دي طويلة، إن شاء الله أسيبها لكم في رابط أسفل الوصف. مستخلصات الحمضيات، ده أول مكون، أو عصير الليمون وقشور البرتقال من عوامل تبييض البشرة الطبيعية. بيحتوي طبعا على الكثير من الفيتامين سي اللي بيلعب دور مهم في إنتاج ألياف الكولاجين اللي بتساعد في دعم البشرة والحفاظ عليها ثابتة عند تطبيقه موضعيا على المكان البشرة. ثبت طبعا أن فيتامين سي يبطئ الخلايا الصباغية المفرطة النشاط. هذه هي الخلايا التي تنتج الميلانين في الطبقات القاعدية من الجلد، مما يؤدي إلى تأن الجلد أو تصبح أكثر قتامة، غمقان في الجلد. تاني حاجة عندنا حمض كوجيك،
مسحوق بلوري أبيض مشتق من فطر في آسيا، مشتق من الفطر. يستخدم حمض الكوجيك منذ فترة طويلة في اليابان كبديل طبيعي للهيدروكينون، وهو فعال للغاية في الحد من لون البشرة. وفقا للأكاديمية الأمريكية لأطباء الأمراض الجلدية، قد ثبت سريا أن حمض الكوجيك يقلل من موضوع التصبغ أو فرط التصبغ. هترك لكم المقالة. عرق السوس طبعا استخراج منذ فترة طويلة. يستخدم العصير المشتق من جذور نبات عرق السوس في الطب الصيني كعلاج لجميع أنواع الأمراض الجلدية. وطبعا في بحث عن هذا الموضوع والطريقة. طبعا استخراج بري يأتي طبعا هذا المكون من أوراق النبات بدلا من الفاكهة. يستخدم عنب الدب أو عنب الدب كمادة قابضة في العديد من مستحضرات التجميل، وبيحتوي على ألفا أربوتين المعروف بتفتيح البشرة بسرعة. ثبت طبعا ان الموضوع ده او الأربوتين ده بيخفف النمش والبقع الداكنة وبيغير لون البشرة بشكل فعال. الحاجة الثالثة عنب الثعلب الهندي او مستخلص امبليكا. معرفش نكمل. عنب الثعلب الهندي بيحتوي مستخلص النبات ده على مضادات الأكسدة، وله خصائص مضادة للميكروبات وغني بفيتامين سي، وبيحمي المستخلص ده البشرة من أضرار الشمس وبيساعد تقليل فرط التصبغ. اللي ده رقم أنا آسف رقم 5 اللي هو عنب الثعلب الهندي. رقم 6 الجيجا وايت هو منير للبشرة، حاصل طبعا على براءة اختراع، وهو فعال في علاج البقع الداكنة والكلف. وهو مشتق من 7 نباتات من جبال الألب السويسرية، مستخرج من جبال الألب السويسرية من 7 نباتات المزروعة عضويا، واللي بتشمل نبات النعناع والملوخية الشائعة والبريمولا اللي هو اسمه قلاب البقر. معرفش بقى الاسم اللي انتوا تعرفوه ولا لا. النعناع والملوخية الشائعة والبريمولا، والبريمولا ده يسمى قلاب البقر، بعض الأسماء الأخرى. ده اللي اسمه جيجا وايت هو اسمه كده جيجا وايت، مشتق من 7 نباتات. ده يعني حاجة طبيعية مشتقة من النباتات. مستخلص التوت الأبيض، أنا مش عارف اتكلمت عن التوت الأبيض ولا لأ. شجرة التوت الأبيض موروث ألبا، موطنها الصين. طبعا اسمها موروث ألبا، موطنها الصين، وقد وجد أن لها العديد من الفوائد الصحية، بالإضافة إلى الوقاية من أمراض القلب والكوليسترول والسكري اللي هي مستخلص التوت الأبيض. يمكن أن يساعد أيضا في تبييض البشرة. بعد كده رقم 8 هو فيتامين B3 نياسيناميد أو النياسين. ثبت أن فيتامين B3 بيقلل من إنتاج الميلانين الصباغ اللي بيعمل تصبغ يعني في البشرة، وبيعمل كعامل فعال لتفتيح البشرة عند إضافته إلى كريمات البشرة وعند وضعه موضعيا. يساعد فيتامين B طبعا البشرة في الاحتفاظ بالرطوبة، مما يجعلها أكثر نعومة وتقليل الخطوط اللي بتبقى في الوجه، الخطوط الدقيقة. المكونات الطبيعية التي تبيض البشرة حقا. طبعا نخش الجزء الأخير هو مبيضات البشرة الطبيعية. هذا المحتوى دقيق وصحيح لأفضل. تمام. طبعا كل الحاجات اللي ذكرتها لكم هي دي أكتر حاجات بتعمل عملية تبييض البشرة وتقلل التصبغ. وبكده تنتهي حلقتنا عن البشرة. ان شاء الله انا هحاول في الفترة القادمة ان احنا نعمل وصفات لايف، يعني ان احنا نجيب الاعشاب والحاجات دي، بس الموضوع محتاج ترتيب ووقت، فان شاء الله ربنا ييسر الامور. ان شاء الله هيكون في وصفات نعملها مع بعض ان شاء الله في الفترة القادمة ان شاء الله. دمتم في خير وسعادة، واترككم في رعاية الله وامن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.